شخصيتك على الناس، لان الناس فعلا بلاحظ ان هما على رأي المثل كده تديله ايديكي ياكل دراعك. لما بتتهوني قوي في انك على سبيل المثال مثلا اعمل خصم لعميلة مثلا، وعميلة يعني كل العملاء بتوعي محترمين الحمد لله. يعني بالمناسبة انا يعني درست صيدلة ودرست حاجة كيمياء وكيمياء حيوية وحاجات كتيرة جدا حبيتها في المجال الطبي، واشتغلت في المجال الطبي فترة كبيرة جدا وشركات الأدوية، وتعلمت السيلز. ولقيت نفسي بعد فترة كده حبيت ان انا افتح البزنس بتاعي. بدأت في ان انا اشتغل سكين كير وهير كير، الحاجات العناية بالبشرة والشعر وكده. لقيت الناس عايزة قلم حواجب، قلم كحل، روج، تنت، الحاجات الكوزماتكس دي اللي هي يعني ايه تجميلية اكتر او ميك اب اكتر. فحبيت ان انا اعمل للناس اللي هم حابينه. دي كانت حاجة خطوة خلتني اشتغل في الميك اب، وادور ازاي استورد حاجات ترندي وحاجات البنات بيحبوها، والمنتجات الشعر والبشرة والحاجات دي. فلقيت ان الميك اب اكتر الناس بتطلبه. لما نزلت معارض وايفنتات مع مذيعين كبار وناس تقال في مجال البازارات، اتعلمت بقى وقابلت ناس كتيرة حلوة جدا ومحترمة جدا جدا، وناس تانية نص نص، وناس تانية خالص ما نحبش ان احنا نعرف. تيجي اقول لها اعمل لك خصم مثلا خصم 50%، خصم مثلا 50 جنيه، تقول لك لا اعملي خصم هاخد الحاجة دي ب10 جنيه. اللي هو يعني حاجة كانت ب100 عايزة تاخديها ب10. يعني هيعقل انتي ترضي كده؟ انتي لو بتشتغلي مثلا في مكان دكتورة، مهندسة، صيدلانية، ايا كان المجال بتاعك، انتي ترضي على نفسك او على اي حد يهمك ان هو مكسبه يروح في الارض؟ ولازم يا جماعة نكون متصالحين مع فكرة ايه، انا بشتري من اي مكان ايا كان، كارفور، صيدلية، حد من الناس اللي في الشارع، اي مكان بشتري، حتى دهب، الناس اللي بتفاصل في مصنعية الدهب وما تعرفوش الدهب بيعدي بخطوات عاملة ازاي عشان المصنعية بتاعته غالية جدا. ايوه يستاهل فعلا ان انا ادفع 300 جنيه او 1000 جنيه في الجرام علشان الحاجة عجباني. في مثل كده، مش مثل جملة انا بحب اقولها دايما. عارفين عادل امام في فيلم ماما امريكا لما كان بيقول take it or leave it ويحول عينيه كده شوية take it or leave it، خد الحاجة اللي انت عايزها او مناسبة ليك تمام، او سيبها leave it، سيبها خلاص. ما تقعدش بقى تتفاصل وتحرق دم اللي قدامك وتبهدل السيلز اللي معاك. السيلز اللي معايا بنات محترمين، ولاد ناس. انا بتكلم على كيس كده، يعني بشرح لكم القصة علشان اقول لكم لا، مش كل الناس تستاهل ان انتوا تعملوا لهم ديسكاونت في حياتكم او تنازل او تضحيات. مش كل الناس تستاهل. في ناس بقى تانية انا بعمل لها ديسكاونت لما ما تطلبش ديسكاونت لوحدها كده، ابقى شايفاها محترمه قوي، ولا بتفاصل ولا بتتعبني ولا بتتعب البنت اللي معايا، وهاديه كده وجميله، اقول لها والله ليكي ديسكاونت وكمان ليكي هديه، يعني اللي هو اكسبها ما اخسرهاش. انا ما بحبش اخسر حد، لكن بالنسبه لي اللي حابب يكسبني هيكسب كتير قوي، واللي حابب يخسرني اكيد هيخسر كتير. لازم تعرفوا قيمه نفسكم، لازم تتصالحوا مع فكره ان انتم شخصيات قويه مسيطره. كذا كومنت قال لي كده يعني اللي هو بنتي شخصيتها الحمد لله قويه، يعني اللي هو بنتي طفله لسه بس تحسوا انها فارضه رايها برضو، ليها شخصيه مش بتيجي في اي حاجه كده على طول. فحد من الناس السوريين اللي جنبي في البارتيشن قال لي شخصيتها شديده، طالعه لامها، يعني طالعه لمامتها شخصيتها شديده يعني شديده بمعنى ان انا اكيد ما اخليش الناس تكرهني، واللي يكرهني عايز يكرهني مفيش مشكله، بس في نفس الوقت شخصيتي مش ضعيفه. مش اخلي اي حد يضحك عليا بسهوله، مش اخلي اي حد كده يهزر معايا باي هزار
او ياخدني لحتته من الاخر. عارفه اللي هو بيقول ايه، يخليكي تعملي اللي هو عايزه. لا، اعملي اللي انت عايزاه، او اعملي اللي شايفاه مناسب ليكي. وافتكري دايما ان حلقه النهارده بتتكلم عن، احنا طبعا هنعمل حلقات قريب كتير فيها نصايح وفيها، انا والله يا جماعه انا كان نفسي اطلع مذيعه راديو. كان ناس كتير يقولوا لي في الكومنتات كده، كانت ناس كتير قوي تقول لي المذيعه، ما اعرفش ليه، حتى يقولوا لي انت في هيئتك مذيعه. انا للاسف ما بعرفش دايما اطلع بهيئتي في فيديو، عشان انا ام يا جماعه، ببقى يعني مبهدله، وبنتي مش هينفع ان انا اطلعها. طبعا اكيد مش على طول مبهدله الحمد لله، بس بنتي دايما مش حابه ان انا اطلعها في الفيديوز، اصلا غلط اصلا اطلعها في الفيديو، بس هي ملازماني على طول. يعني انا بكلمكم دلوقتي وانا سايقه ورايحه مشوار، وبنتي نايمه الحمد لله في 7 نوم. فعرفت ان انا اسجل لكم يمكن كلام يفيدكم، يمكن فضفضه كده زي ما مع بعض بنفضفض نتكلم. الحلقه انتوا حبيتوها في نظام الطيبات والكلام ده كله، لكن الحلقه ليها محتوى تاني خالص، محتوى حلو، محتوى تنموي، محتوى عن الجمال، محتوى عن ان ازاي تهتمي بنفسك، ازاي تهتمي بنفسيتك، ازاي تخلي نفسك وحياتك احسن. فاول ما حد يقولك اعملي لي ديسكاونت او تضحي باي حاجه، وحاسه ان اللي قدامك عايزك تضحي، شوفي قد التضحيه ديت هتناسبك ولا لا. لو مش مناسبه ليكي قولي لها نو، تيك ات اور ليف ات، او قولي له نو، تيك ات اور ليف ات. افتكروا دايما كده، تيك ات اور ليف ات. حلوه قوي، بحبها جدا. لما بتكون فعلا في عميله مقرفه كده، تقعد تحاول تجرب كل حاجه، وفي حاجات ما بتتجربش وكده، وعايزه تاخد ده وتاخد ده وتاخد ده، في الاخر تقول لا انا خلاص مش هشتري، خلاص تيك ات اور ليف ات. بس ليه بتتعبي اللي قدامك؟ مش هشتري عشان انت ما عملتوش ديسكاونت، لا عملنا ديسكاونت بس الديسكاونت مش مناسب ليكي، تيك ات اور ليف ات. انا اقدر حياتي الحاجه دي مناسبه ليا ولا لا. انا زي ما انا كمان في مجالي اقدر الديسكاونت اللي انا هعمله ده مناسب للمكان بتاعي اللي هو بدفع له ايجار او ضرايب او كده، بدفع له ايجار ومرتبات للبنات. طب ما اكيد يعني انتوا مفيش حد بيشتغل لوجه الله، تمام؟ حابه تجيبيها من بره ارخص، حابه تجيبيها من موزعين الجمله، انزلي وتبهدلي في الاماكن بتاعه الجمله ويطلع عينيكي ويحصل لك مشاكل. انا بالنسبه لي بستورد، انا ما بنزلش ابهدل نفسي، تمام؟ انتي بقى حابه تبهدلي نفسك، يبقى نفسك بتاعتك انتي بهدليها زي ما هي عايزه. روحي المواصلات، روحي بقى تاكسي، روحي تبهدلي، خليني روحي الزحمه، يطلع عينيكي في اماكن براحتك، اعملي يا حبيبتي، انا مش هجبرك، ومحدش هيجبرك، ومحدش هياخد فلوس من شنطتك او محفظتك غصب عنك، زي محدش برضو هياخد منكم مشاعر او تضحيات من نفسكم غصب عنكم. اعملوا المشاعر واعملوا التضحيات واعملوا اي حاجة تكون مناسبة ليكم، وعارفين ان هي مفيهاش اذية ليكم، وتصالحوا مع فكرة ان اللي قدامكم، علشان يعني ما تبخسوش الناس اشيائهم، لا تبخسوا الناس اشياءهم، صدق الله العظيم. انه هو ما تعملوش الحاجه اللي يعني انا بفاصل، ده انا هقعد، ده الحاجه ب50 هاخدها ب5. انا شاطره جدا، وانتي فرحانه ان انتي شاطره لما تيجي تفاصلي مع بتاعه الخضار اللي مكسبها، اللي حاجتها ب10 جنيه تاخديها ب2 جنيه، وترجعي فرحانه جدا وروحي لجوزك وتقولي ده انا ضحكت على البياع. وتزعلي قوي لما حد تشوفي مثلا حاجه تانية بسعر اقل بنفس اشتريتيها من مكان تاني، تقولي ده انا انضحك عليا، تزعلي قوي تتقهري. طب انتي ما خدتيش بالك مثلا ان المكان اللي رحتيه مثلا مكان شيك، مكان قريب ليكي، كنت تروحي تشتريها من مكان تاني ابعد وتدفعي مواصلات اكتر وتعب اكتر؟ ليه ما تتصالحوا يا جماعه مع فكره ان الناس اللي بتبيع او الناس اللي بتشتغل، دكتور السنان اللي بيعمل لك سنانك ده حرامي؟ لا، هو حاطط مكسبه، هو حاطط مقدر تعبه، مقدر شهادته. دكتور عادي مقدر تعبه، مقدر فكرته تتباع بكام، مقدر وقته يتباع بكام. المدرس اللي انتوا بتاخدوا دروس عنده وبتدوله فلوس، هو حرامي؟ لا مش حرام، هو مقدر حصته بكذا. ليه بقى نقول عليه حرام؟ انت نفسك لما تشتغلي في اي مكان، هل مش عشان انت بتشتغلي في مكان محضر لك مرتب مبدئي كده يبقى انت كده مش حراميه؟ لا، ما انت ممكن ما تكونيش بتشتغلي كويس، فاهمه؟ فوارد جدا ربنا يحط في حياتك ناس كده تضايقك وتأذيك، ده امر طبيعي. لكن اعرفي انه حاجه، انك
سواء في تعاملاتك في البيع والشراء عموما في حياتك، ما تضيعيش مجهود حد وما تخسيش مجهود حد، وخليكي متصالحة مع فكرة ان انا لما اجي اشتري اي حاجة واحصل على اي خدمة لازم اخد اجرها، لازم ادي للشخص ده اجره او اجر تعبه وتقديره لتعبه زي ما هو قرر، وانتي كمان تقرري يا اما توافقي او ما توافقيش. وكمان في موضوع التضحيات ده ما تضحيش بحاجة مش مناسبة لنفسيتك ولحياتك. الحلقات الجاية هنتكلم عن خواطر كتير، نصايح كتير اكيد هتفيدكم. شاركوني في الكومنتات التضحيات بتاعتكم كانت عاملة ازاي، ضحيتوا بايه وخسرتوا مكانه ايه. وفعلا لما بتكونوا شايفين بياع او حد بيبيع لكم حاجة بتخلوه ضحي قوي عشان يعمل لكم ديسكاونت جامد، وبتحاولوا ان انتوا تجيبوا وتعصروا تجيبوا اخره، ولا ما بتفصلوش وتريحوا دماغكم ودماغه اللي قدامكم ويا الحاجه مناسبه ليكم يا مش ايه يا جماعه؟ واش معنى لما بتكونوا في كارفور ولا ستاربكس ولا في اي مكان من دول ما بتقدروش تفصلوا، ولا وزاره مثلا والاماكن دي ما بتفصلوش في جنيه، وبتيجوا عند اماكن تانية بيبقى الناس طالع عينيها يا عيني وما بتبقاش يعني رهيبه، وبتبقى يعني تجري على اكل عيشها، يعني من الاخر بتبقى عايزه تاخد كوميشن. البنت مثلا بتبيع تبقى نفسها تاخد كوميشن كويس، وفي تقولوا مثلا هفاصل ويا اما مش هاخد. ليه بتعملوا كده؟ ليه؟ او ليه الناس بتعمل كده؟ اللي بيعمل كده اتمنى ما يفضلش يعمل كده، يكون الفيديو ده رساله ليه ان هو رفقا بالناس، واللي ما بيعملش كده ربنا يبارك له. واتمنى ما تضحيش بحاجه تكون تتعبك او تنقص من شخصيتك. قولولي في الكومنتات حابين نتكلم عن مواضيع ايه تاني. احنا الفيديو ده كان بيتكلم عن نظام الطيبات والنظام الغذائي والحاجات دي كلها، بس خليكم فاكرين حاجة، ان انا مش طيبات انا مش دكتور ضياء العوضي، انا شخص جرب التجربة وعجبته ومش ماشية دلوقتي على النظام بصراحة، والحمد لله ما موتش لسه. مقدر لي الموت لما اموت، لما اموت هي تعرفوا اكيد. تمام، بعيد الشر علينا كلنا، وربنا يحفظ اهلنا كلنا. حابين نتكلم في موضوع ايه؟ حياة عامة عموما، حياتنا العامة او حياتنا، تحبوا يعني انصحكم بايه على قد ما اقدر، ونقدر نتكلم في ايه وايه الحاجات اللي شاغله بالكم قوي دلوقتي غير المواضيع السياسيه. يا جماعه انا ما بقدرش اتكلم في المواضيع السياسيه لان انا مش شخصيه سياسيه خالص، انا شخصيه عاديه جدا جدا جدا، بتعامل مع الناس والحياه على قد الحياه والناس. شكرا ليكم. حابين تعملوا لايك واشتراك يشرفني طبعا، وتشرفني تنضموا للقناه عندي، اكيد هتلاقوا كل حاجه تعجبكم.